السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوفو لي زونغل اوبوزي بار لو سومي. اول حاجه غادي نديرو واحد لاكتيفيتي باش نفهمو مزيان شنو هما لي زونغل اوبوزي بار لو سومي وشنو هما الخصائص اللي متعلقه بهاد لي زونغل اوبوزي بار لو سومي. الترجمه ديالها بالعربيه هي زوايا متقابله بالراس. اذا غادي ناخذ المسطره، غادي نرسم واحد الضلع، ثم غندور المسطره ونرسم الضلع الثاني. كيبان لينا هنايا بلي عندي 4 ديال الزوايا اللي تكونوا. لا نختاروا منهم غير هاد الجوج هادو، نديروا نقاط ونعطيوهم الاسماء. اذا عندي الزاويه A و B والزاويه B و G. هاد الزاويتين هادو نلاحظوا مزيان انه الضلع A O ديال الزاوية الأولى إلا مددناه في خط مستقيم كنلقاو الضلع الثاني اللي هو أو جي ديال الزاوية الثانية. وكذلك نفس الشيء هنايا الضلع الثاني هنايا بي أو ديال الزاوية الأولى إلا مددناه كنلقاو الضلع ديال الزاوية الثانية الضلع أو اف. هاد الزاويتين اللي كيكونوا مرسومين بهذا الشكل كنسموهم لي زونغل اوبوزي بار لو سومي، زاويتين متقابلتين بالرأس. باش نتعرفوا على الخاصية المتعلقة بهم غناخذ المنقلة ونعبروا الزاوية الأولى اف او جي. الزاوية اف او جي القياس ديالها تقريبا هنايا كيبان ليا 36 درجة. ثم نقيسوا الزاوية الثانية كذلك كيبان ليا 36 درجة. إذا كتلاحظوا أن الزاويتين المتقابلتين بالرأس كيكونوا متقايستين. Les angles opposés par le sommet ont la même mesure. نشوفوا مثال آخر، الزاوية AOF مع الزاوية BOG. واش هادو زاويتين متقابلتين بالرأس؟ كنلاحظوا أن الامتداد ديال الضلع OA في الزاوية الأولى هو الضلع OB من الزاوية الثانية. مزيان نشوف الامتداد ديال الضلع OF في الزاوية الأولى. إذا واضح لينا بلي راه ماشي هو هاد OG. إذا نستعملو المسطرة باش نتأكدو. إذا واضح هنايا أنه OF فالامتداد ديالو ماشي هو OG. إذا هاد الزاويتين AOF والزاوية BOG ماشي زاويتين متقابلتين بالرأس. Ils ne sont pas des angles opposés par le sommet. وبالتالي ما نقدروش نهضروا على الخاصية ديال أنه غيكونوا متقايسين، لأن هذيك الخاصية كيقولنا غير ديال لي زونغل اوبوزي بار لو سومي. بالنسبة للدرس اللي غادي نكتبوه هو لي زونغل اوبوزي بار لو سومي. نكتبوا الخاصية المتعلقة بهم. deux angles opposés par le sommet en même mesure. Exemple, les angles AOC et DOB sont opposés par le sommet. Alors, AOC égale DOB. فيما كانوا عندنا لي زونغل اوبوزي بار لو سومي راه تيكونوا متقايسين. اذا هنا كنلاحظوا انه ان AOC كيبان لينا بلي هاد الزاوية DOB اوبوزي بار لو سومي مع AOC. باش عرفنا كيقولنا انه تيكون عندي مثلا هاد AO الضلع الاول ديال الزاوية الاولى تيكون امتداد ديال الضلع في الزاوية الثانية. ثم كذلك هنايا CO الى كملنا هاد الامتدادين هاد المستقيم كملنا نيشان كنلقاو OD. اذا هاد الزاويتين هما متقابلتين بالرأس opposé par le sommet تيكونوا متقايسين. هاد الحصة هادي غادي نديرو دوز ابليكاسيون ان شاء الله. l'application الاولى وهي هادي sur la figure ci-dessous indiquer si les angles opposés sont opposés par le sommet. بالنسبة لهاد التمرين المطلوب وهو أنه نحددو واش هاد الزوايا المذكورة هنا
هادو A و B و C واش هما اوبوزي باغ لو سومي او لا. فمثلا الزاوية YGW فين هي YGW اللي هي هادي واش اوبوزي باغ لو سومي مع HGS اللي هي هادي. إذن واش كيبان لكم بلي هاد الزاويتين اوبوزي باغ لو سومي؟ إذا نختارو وي و نو. نفس الشي بالنسبة للزاوية RHX. إذن هي RHX هي هادي مع الزاوية THW إذن هي هادي. واش هاد الزاويتين اوبوزي باغ لو سومي؟ حتى هي نختارو وي و نو. واخر زوج هو RHT اي XHG. ما غاديش نحددهم لكم في الشكل باش نعرفكم واش تقدروا نتوما تعرفوا هذوك الزوايا نيشان. بالنسبه للابليكاسيون الثانيه donne le nom de l'angle opposé par le sommet à chacun des angles suivants. عندنا هنايا واحد المجموعه ديال الزوايا مرسومين. المطلوب منا وهو اعطاء اسم الزاوية المتقابلة بالرأس مع الزاوية اللي عطاوك هما. فمثلا فاش كيقولوا هما لونغل اكس اف ار، اذا اكس اف ار المطلوب منك وهو انك تعطينا الزاوية المتقابلة بالرأس مع اكس اف ار، يعني لونغل اوبوزي باغ لو سومي. نفس الشيء بالنسبة ل اف تي والاس اف ار والاس اف دبليو. هذا كل شيء بالنسبة لهذا الفيديو. بالتوفيق.